باش نروح نفرح بهم امي هذاما. لا تو برك كنت شاد عليهم الصف هذاما انا، فهمتني ولا؟ في سنترال بارك برو هاكم شادين الصف تو، برو يا جماعة برو شدوا الصف. كيلو فارينه ب2000. الكيلو فارينه ب2000. 2000 حسبوه. marché noir خذيتو؟ لا لا، شديت عليه الصف وحاكم هذيك هي الدنيا. الظروف هذيا والمحتكرين والغلاء، وانت عندك 2 كيلو فارينه تدور بهم في ال centre-ville normal. والله تو برك كنت شاد عليهم الصف هذاما انا، فهمتني ولا؟ في سنترال بارك برو هاكم شادين الصف تو، برو يا جماعة برو شدوا الصف. معناتها انت عامل نداء تويكا للتوانسه الكل برا وخذوا الفارينه من سنترال بارك. موجودة، يعطوا بزوز كيلو زاد، مش بالكيلو برك. فما زاد السميد موجود زاد، حتى السكر موجود بالكيلو زاد يعطوا. شنو الاخر؟ هكا وباش يفرقوا العباد زاد تو. معناتها فما السكر، فما الفارينه، فما السميد، موجود كل شيء. فما حليب ولا؟ الحليب موجود توا c'est bon ولا موجود؟ موجود الحليب توا تاع تونس ب2000 زوز كيلو فارينه ب2000. الكيلو فارينه ب2000. 2000 حسبوه. marché noir خذيتو؟ لا لا، شديت عليه الصف وحاكم شديت عليه الصف وحاكم منظم الصف والدنيا وكلا بعضها، وب2000 الكيلو؟ ب2000 الكيلو. اخر مرة في بالي بيه بدينار. ها وتو ولو ب2000. يزيدوا فيه هذا كله احتكار، اسمه احتكار هكا ولا؟ احتكار احتكار. شنو تحب تقول لهم انت المحتكرين هذوما؟ وربي شو نقول لهم؟ حسبي الله ونعم الوكيل. انت تو 2 كيلو فرينه ثم باش تعمل بيهم؟ والله باش نروح نفرح بهم امي هذاما، باش نروح نفرح بهم الوالدة وربي يفضل الوالدة. صح. هاي بي شنو باش تقول لها طيب لك بالفارينه؟ عصيد، عصيده بيضاء. معناتها انت كان مش انت تحب على العصيده ما كنتش باش تاخذ لها الفارينه. يعطيك الصحة. ليه انا اصلا كنت باش ناخذها باش تفرحها، كنت نشري في دبش، قلت خلينا ناخذها شوية فارينه. ان شاء الله مبروك الدبش اللي شريته الساعة. يبارك فيك يا عايش. يعيشك، تحسك عاقل، قداش قعدت شدد الصف على الفارينه؟ والله ما شديتش، هو ما شد. هو ما شد. زرا انت مشيت شريت الحوايج وهما شدوا الصف، قداش قعدوا صحابك شادين الصف مال؟ même pas درجين، تك تك دخلوهم وطلعوا لنا وانا خرجت. marché noir ب2000 فما تخاطروك دينار. هذيك هي الدنيا. معناتها marché noir وتقف تشد الصف درجين، في بالك اللي هذاك انت تويكا شديته تتسمى contre. contre هذه ما تهريب، يشدوك بيهم 2 كيلو فرينه يقول لكم هربوا، عادي يبراكيوك على 2 كيلو فرينه تو. هو الحاكم موجود تو، ولد فوشان انا فهمتني ولا؟ اما ما تخافش انت نمشي براكيوك. ما نخافش بالطبيعة. شنو تحب تقول لامك على 2 كيلو فرينه تو؟ والله يا امي جبت لك الفارينه باش طيبين العصيده فهمتني ولا؟ وغدوه الصباح نحب اقول لها نمشي نقرا.